وفيها رجال. لو كان عندنا نسبه كبيرة تاع جالية في الامارات فيها رجال وقادرين، يدرى السمعة تتلطخ هكا؟ يدرى اسمنا يولي هكا داير في الامارات؟ يدرى يولوا عندنا جواري في الامارات؟ يدرى يلحق المراة رخيصة تولي رخيصة لذيك الدرجة؟ نزيد لكم واحد، شا كان يدير؟ كان يربطها ديك الجزائريه، يربطها في الدار باه يتمتع، يسكرها بالويسكي للوحه. انا احكي لكم، انا كنت شاهد على كلش. يربطها يربطها يربطها. السيد مهبول، يدخل غير les pages وقاعدين يتفرج les vidéos ولا مهووس، يضربوا الغبرة وقاعدين تبان لهم. يربطها يربطها مع الكرسي من ذاك كذا. المهم يدير واحد صوالح pro احنا ما قدروش نديرهم احنا، parce que عايشين في الحلال ونديروا حاجة مع انسانه في الحلال، والمراة تقنعها وترضيها. بصح هما لا لا، على جال الدراهم يسكر هكذا، هو سكران، حرام في حرام، سكران كذا ميت بالسكر.